الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب المبين. سبحان الله. إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن. ما شاء الله. وإن كنت من قبله لمن الغافلين. سبحان الله. ما شاء الله. إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت أحد عشر كوكبا والشمس والقمر. والشمس والقمر رأيتهم لي نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن
قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا. سبحان الله ما شاء الله. إن الشيطان للإنسان عدو مبين. الله ما شاء الله. قال